السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنتكلم برضو عن الغسالة الفوق اوتوماتيك. هنتكلم عن مشكلة شائعة بشكل كبير جدا، وهي ان الغسالة ما بقتش بتنظف زي الاول، او ما بقتش بنفس قوتها، مش بتدور بالغسيل المروحة بشكل كويس، واحيانا في العصر بتيجي كمان ما بتعصرش، او بتعمل نتشة كده في العصر، او بتخبط في العصر جامد، او ليها اي صوت في العصر. هنقول على سبب مهم جدا وشائع بشكل كبير جدا للمشكلة دي، وهي حلها ان شاء الله بسيط زي ما هتشوفوا معانا النهاردة، وهي انه السير ده مرخي. زي ما انتوا شايفين الغسالة هنا، بصوا السير عامل ازاي. مع الوقت السير ده بيبقى مرخي بالشكل ده كده زي ما انتوا شايفين. طبعا ترخية السير دي تخلي المروحة، لو زودت الحمل المروحة تشتغل على الفاضي، فالست البيت اللي بتشتغل تقول ده المروحة ما بقتش بتلف زي الأول، أو فيها مشكلة مش بنفس القوة بتاعت زمان. وطبعا بتيجي في العصر تعمل زي صوت نتشة كده، أو صوت خبطة برضو بيبقى من السير ده. وأحيانا كمان ما بتاخدش السرعة بتاعتها، الدوران السريع الأساسي بتاعها في العصر بسبب ترخية السير دي. فانا كل اللي انا محتاجه ان انا عايز اشد السير ده، اخليه يرجع زي ما كان، اخليه مشدود كويس. طيب للناس اللي مش فاهمين او مش فاهمين، اي موتور بيبقى فيه حاجه اسمها رجلاش، بيبقى فيه راكب على 3 مسامير. وانا كل اللي انا محتاجه ان انا بفك ال3 مسامير دول. بيبقى مسمار هنا، ومسمار هنا في الجنب، ومسمار من تحت هنا. بفك ال3 مسامير، مش بفكهم للاخر يعني، بس يا دوب بهويهم بس تهويه خفيفه كده، واشد الموتور لتحت بقدر الامكان، بحيث ان انا اشد السير علشان انا بصور بايد وشغال بايد، فالفيديو معلش معيش حد يساعدني النهارده، فارجو بس يكون كل حاجه واضحه تمام. احنا وضحنا قبل كده في فيديو قبل كده ازاي نفك السير. فانا اول حاجه هعملها، محتاج افك السير ده. السير اتفك معايا اهوت. بعد كده معظم الغسالات يا جماعه المسامير بتاعتها بتتفك بالمفك الصليبه عادي، ولكن لما بيبقى المسمار احيانا بيبقى جامد، بس هو يعني في الغالب بيبقى كويس، بيتفك معايا زي ما انتم شايفين اهوت. طيب لو المسمار جامد، كل اللي بحتاجه بس بيبقى عايز ببه 10، لان الببه طبعا بتتحكم في المسمار بشكل اكبر وبتفكه اكتر، اللي هو المفتاح. وفي نادرا ما بيكون يعني بعض الغسالات بيبقى بمفتاح 13، لكن هو الموضوع ان شاء الله بنسبة 95% بيتحل بالمفك الصليبة. اديني هويت كده المسمار ده شوية اهو زي ما انتم شايفين، كذلك المسمار التاني بزيح بس الاسلاك شوية كده. انا بمجرد ما هويته حسيت انه الموتور بقى سهل الحركة كده، بيتحرك معايا. طيب في مسمار تحت انا محتاج اوصل له، هجيب اي حاجة احاول ارفع الحلة كلها عليها عشان اعرف اوصل للمسمار، او اميل الحلة على ظهرها بحيث ان المسمار يبقى فوق. اللي ما شافش انا عملت ايه ببساطة، انا بس رفعت الحلة دي، حطيت تحتها الحلة البلاستيك، حطيت بنز او حاجة بحيث ان انا ارفع الموتور شوية علشان اعرف اوصل للمسمار. وبعد كده بفك المسمار اللي ناقص معايا تحت. طبعا انا شغلي بايد واحدة ده مخليني انا مش عارف اعمل حاجة. طب هنفك يا جماعة ونرجع لكم تاني معلش. وبعد كده يا جماعة، بعد ما هويت ال3 مسامير، بلاقي الموتور ده سقط معايا لوحده كده لأقصى درجة. ممكن استعين بحد ان هو يصدر اي مفتاح او اي حاجة في الموتور، والمهم او يزق بايده الموتور ده لتحت وانا بربطه. وبعد كده ابدأ اقرط على ال3 مسامير تاني، والموتور ده مشدود لتحت على الاخر. هنربط المسامير معلش ونرجع لكم تاني.
وبعد يا جماعة ما قرطنا على المسامير تاني زي ما كانت الثلاث مسامير اللي قلنا عليهم، الموتور زي ما انتم شايفين اتشد والسير بقى مشدود على الاخر اهو زي الفل تمام. طبعا احنا السير مش عايزينه برضو، مش المطلوب ان انا السير ده يبقى مشدود زيادة عن اللازم، يعني انا السير انا عايزه يبقى مشدود ولكن في ترخية سنة بسيطة كده زي ما انتم شايفين، لا يبقى مرخي زي ما كان الاول ولا مشدود على الاخر، لانه لو مشدود على الاخر ممكن يعمل صوت تزييقة كده في الغسيل او في العصر. هو ده انسب وضع له، ان هو يبقى يعني معقول كويس. وبكده يبقى احنا خلصنا الفيديو بتاع النهارده. يا ريت اللي شاف الفيديو يعمل لايك ويشترك في القناه. لو في اي تعليق او اي استفسار او اي حاجه مش مفهومه كلمونا في التعليقات او في ارقام التليفونات وهرد عليكم ان شاء الله. شكرا، السلام عليكم.